السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إتماما لما بدأناه في الصوتيات السابقة، أقول في هذه الصوتية لكل من زعم من أصحاب الغفلة بأن هذا القول مناش راضين، هو قول عفوي صدر من أناس أنكروا شيء من الأخطاء وأنكروا من الوضع السائد في البلاد، وغرضهم فقط هو التصحيح وتصحيح الأخطاء. أقول أولا، أنا في الصوتيات السابقة لم أتكلم عن هذا الهاشتاج أو عن هذه الحملة من هذا الجانب، يعني كونك علاش رضيت وعلاش ما رضيتش، لأن هذا الأمر يتعذر. أنت لو نبحث في حياتك الشخصية ربما نجدك غير راضي حتى على أبيك وأمك، حتى على زوجتك وأبنائك، حتى على نفسك. فكيف راح نقنعك أنك لازم ترضى عن البلاد وعن دولتها أو عن جيشها وكذا؟ هذا موضوع آخر. وإنما أنا ناقشتك وتكلمت فيما هو أعظم وأخطر، وهي أنك استغفلت فاستعملت، وأظهرت لك بالأدلة، ومن شدة وضوح تلك الأدلة كثير من الناس الحمد لله فهم القضية. من أجل هذا أصحاب المؤامرة قرروا الآن أن يوقفوا هذه الحملة وأن يتخيروا حملة أخرى وهاشتاجا آخر. أنا سأنقل لك كلام هؤلاء، وكل ما سأنقلها، وأرجو أن تركز في هذه النقطة، كل ما سأنقله في هذه الصوتية هو منشور في حساباتهم وفي مقاطعهم الرسمية. لأن الشيء المحزن أن هذه التصريحات والاعترافات الخطيرة هي منشورة، لكن أكثر الناس لا ينتبهون. فالناس ثلاثة أقسام في هذه القضية. قسم هو من جماعتهم فيقعد يسمع فيهم ليل نهار ويقف على ما يكيدون وما يمكرون، لكن لا يحركه شيء، بل تجده يقر تلك المخططات. هذا قسم. القسم الثاني قسم لا يبالي بشيء، لا تبحيته، لا يدخل إلى وسائل التواصل، فطبيعي جدا أنه لا يقف على مثل هذه الأشياء. القسم الثالث تجده ينكر على هؤلاء، ومن شدة بغضه لهم لا يستمع إلى كلامهم. هنا كذلك النتيجة راح تكون نفسها، وهي أنه لا ينتبه إلى ما يكيد هؤلاء. لذلك أنا في الحقيقة لا أنقل من مجالسهم الخاصة، ولا أنقل من تسريباتهم أو أنقل شهادات عنهم، وإنما أنقل من كلامهم ومن مصادرهم ومقاطعهم. فانتبهوا رحمكم الله وركزوا في كل ما أنقله لكم. الآن أنقل لكم كلام لواحد من أخطر هؤلاء، وهو بالنسبة لي هو رقم واحد، وهو هذا المغني المعروف لطفي دوبلكانو. انتبهوا إلى كلامه وركزوا فيه. وهو يقر ويؤكد من قناة المغاربية وعلى رؤوس الأشهاد بأن فيه جماعة تخطط الآن ويتفقون فيما بينهم ليغيروا الهاشتاج. يعني الأمر مش أمر عفوي، شباب ناضوا قال ما نشردين، لا، فيه من يتآمر وفيه من يخطط ويدبر. لما يتم أركان الخطة يرميها للشارع ويرميها للشباب ويرميها لهؤلاء المغفلين، وهم يطبقوا فقط. استمعوا إليه، فهو من يقول ولست أنا. بلاش بس بالنسبه للهاشتاج ما زالت يعني ماشيه الهاشتاج، وسمعت بلي الاخوه حابين يغيروا الهاشتاج لانه هذاك فيه ظهر يعني مادام توسويس فيه بزاف، حابين يرجعوه. دوك نشوفوا واش هو اللي حيرجعوه ابارتير دو اليوم ان شاء الله على 12 تاع الليل. دونك راح يبدلوه، ما بقاش مانيش راضي، راح يبدلوه كل في هاشتاج جديد باش ما كان لها فيه لبس ولا توسويس حسب ما فهمت، بالاضافه الى بيان سور هذيك الاعتقالات. طيب، بعدما وقفنا على كلام هذا الرجل، الآن نتساءل ما الغرض وما هو الهدف من هذا الهاشتاج؟ هل هو مجرد وقفة احتجاجية في وسائل التواصل بمقاطع الفيديو، أم الغرض منه شيء آخر؟ أنا أقول بأن الغرض منه هو إنشاء حراك جديد. طيب، تقول أين هو دليلك وكيف عرفت هذا؟ أقول لكم استمعوا إلى زعيم حركة رشاد الإرهابية العربي زيطوط كيف يتكلم وكيف يقر ويؤكد بأن هذا الهاشتاج مآله إلى الخروج في حراك جديد وفي مظاهرات. وعلاش يخرج؟ مع أن ما رانيش راضي، ما الناس ما قالوش نخرجوا، قالوا فقط ما رانيش راضي أو ما رانيش راضي فقط. يعني مازال لم يعلن تاريخ للخروج.
في بعض الناس يكتبوا واحد الأرقام وكذا، لكن هو مش هذاك هو الحقيقة. لازم يكون هناك توافق بشكل عام على تاريخ معين، أو تخرج الناس بدون تاريخ. قد يقال أنه ما الذي يضرك من هذا الحراك إذا كان هذا الحراك هو سلمي ومظاهرة سلمية؟ أقول له: الله عز وجل يقول في كتابه: لقد كان، انتبه، لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. فالذين يعتبرون من الأخبار ومن التاريخ هم أولو الألباب، يعني أصحاب العقول، مش أي واحد يعتبر. لقد كان في قصصهم، كيف والأمر متعلق بقصصكم يا أبناء الجزائر؟ أنتم أصحاب هذه القصة وأصحاب هذا التاريخ. أمور هذه راح نحكيها الآن مرت عليكم، ما مرتش على غيركم، عليكم. كيف بهذه السرعة نسيتم؟ يا إخواني الكرام، الكثير يظن أن يلخص قضية الجبهة وقضية الإرهاب، أقصد بداية هذه المحنة، في كون الدولة حلت الحزب وألغت الانتخابات وكذا. إن الحقيقة أن الجبهة وقيادات الجبهة دعوا أتباعهم إلى العنف قبل أن يسجنوا، لأن الكثير يقول لك سبب الإرهاب أنهم سجنوا الشيوخ وكذا. أنقل لكم الآن مقطعا نادرا لعباس المدني، وهو قائد الجبهة الإسلامية للإنقاذ. استمعوا إليه كيف يهدد الدولة وكيف يعلن الجهاد على مسامع أتباعه. استمعوا بارك الله فيكم. هكذا ستقيمها بإذن الله رغم أنف العداء. إن قالوا انتخابا انتخبنا، وإن قالوا لا جاهدنا. العوام لا يتقيدون بقيد. عواطف العوام إذا هاجت ما كان حتى واحد يقدر يتحكم فيها. لاحظوا عباس المدني لما قال إما الانتخاب أو إما الجهاد، كيف كانت جواب الجماهير؟ أعيد سماع المقطع: الجهاد الجهاد. هو ذكر احتمالين: الانتخابات يعني السلمية أو الجهاد، لكنهم ركزوا على الجهاد، لأنه في زمن الفتن العواطف تهيج. هؤلاء القادة وأهل التحريض أسهل شيء أنهم يحرضون الناس، لكن أصعب ما يكون أنهم يكبحون جماح هذه العواطف. وهنا مقطع آخر لعلي بالحاج، استمعوا إليه، وبعد ذلك سأرجع إليكم لأربط بين الماضي والحاضر. استمعوا إليه كيف يتكلم عن قضية السلمية، يعني نخرج مسيرة سلمية. إذا ما تركتوناش نحقق أهدافنا سنلجأ إلى السلاح. اليوم نقول لجماعة مانيش راضي، هل تتبنى مثل هذه الأفكار؟ الآن لما تقول مانيش راضي ونقول لك أنا الدولة مش راح تلبي لك الرغبة تاعك، هل عندك حل آخر وهو الجهاد؟ أخبرني بالله عليك. استمع إلى علي بالحاج كيف ورط البلاد والعباد في ذلك الوقت. دخلنا لهذا دي معناها رانا فعلا نحبوا الصراع السياسي السلمي، ولكن الصراع السياسي السلمي إذا خلاونا في الطريق، إذا ما ظلموناش، إذا لم يبخسونا حقنا. أما إذا بس بخسونا حقنا أنا ما استناش الشاذلي ولا خالد نصار ولا أي واحد آخر يقول لي أنت ما ديرش السلاح، تضربني أنتيا وأنت المعتدي وتدير قانون أنت بداك ومن بعد تقول لي أنتيا راكم سلاح أرض الوا. أنا أرض الوا بصح مانيش أرض القرآن الكريم، انتم أرض القرآن الكريم وأرض السنة تاع النبي صلى الله عليه وسلم. أنا جسمي أرض الوا. يخوفوا بنا حتى ولاو مسلمين، ما كاش سلاح، ما نديروش السلاح، ندير السلاح بركم بالك. كي حد يقولوا هكذا ندير السلاح وندير الكلاش. هذا في زمن التسعينيات. جاء في زمن الحراك. أنقل لكم أشياء لتتأكدوا بأن الله تعالى عصمنا من فتنة عظيمة، ولولا أن الله تعالى سخر رجالا في هذه البلاد لآلت الأمور إلى ما لا يحمد عقبه. العربي زيطوط زعيم حركة رشاد الإرهابية في تلك الأيام يحرض الشعب على أمر خطير جدا. استمعوا بارك الله فيكم. وإذا لزم الأمر سيكون هناك
حصار للموانئ وللمطارات الدولية. إذا لزم الأمر سنذهب هذا المذهب وسيذهب الشعب هذا المذهب. الشعب غاضب بدرجة لا تتصورونها يا عصابة. وأضيف لكم شيئا آخر، وهي الفتن التي وقعت في المساجد في تلك الأيام، في أيام الحراك. صار الأئمة يطردون من المسجد، وكم أحدثوا من الفوضى داخل المسجد لولا أن الله تعالى سلم. أنقل لكم مثالا لأقرب لكم الفكرة وأذكركم بما نسيتم. أحد الأئمة في مساجد العاصمة أحدثوا له فوضى عارمة في المسجد. انظروا بارك الله فيكم. جمعة 32 كل المصلين غاضبين على الإمام، راهو يناشد في السلطة الطاغية. راهو يدخل السياسة في الدين. الإمام مسجد الرحمة ميسوني. والمصلين راهم يغادروا المسجد قبل صلاة الجمعة. راهو يسيس الدين في المسجد. قد يسأل السائل ويقول لعله دافع عن الدولة، لعله كما يقولون شيت للدولة، ولعله حرم الحراك أو أنكر عليهم الإنكار الشديد. انظروا إلى كلام نفس الإمام من داخل المسجد، وانتبهوا إلى لحظة حدوث الفوضى، وأخبروني ما الذي قاله هذا الرجل حتى يعامل بهذه المعاملة، مع أنه لم ينكر عليهم هذا الحراك ولم يدافع عن الدولة. قال كلمة فقط: انصحوا، اتناصحوا بيناتكم في الحراك، ولازم نهتم شوية بأنفسنا. لأن الدول تقوم على شعوبها. الاستبداد، نعم، الاستبداد يقوم على واحد، رأس واحد يحكم. بصح الأمم الراقية تقوم على ماذا؟ تقوم على قاعدة الشعب. الشعب ثم نبدأ نطلعوا الفوق. ولذلك لابد أن نحرص على هذا يا إخواني، نحرص أنه نتعاون، ينصح بعضنا بعضا. حتى لما نمشيو في هذا الأشياء في الحراك وكذا، ينصح بعض، يشوف في أخوه يدير حاجة مش مليحة، ينصحوه يا إخواني. بارك الله فيكم. لا ترفعوا أصواتكم، جزاكم الله خير. لا ترفعوا أصواتكم، جزاكم الله خير. ونقولوها ونعودوها. قل إذا كنت يا أخواني، نصيحة لكم: لا تمارسوا الاستبداد. لا نحاربوا في الاستبداد، لا تمارسوا الاستبداد. بارك الله فيك. ملوش مع الفوضى هذه. أذن. أنا سائلكم الآن: ما سبب هذه الفوضى التي وقعت في مساجد، في بيوت الله في ذلك الوقت؟ سببها هو التحريض. في حين غفلة منكم كان قيادات الإرهاب وعلى رأسهم زيطوط كانوا يحرضون الشعب لولا أن الله سلم. استمعوا إلى توجيهات العربي زيطوط في ذلك اليوم. وأما الأئمة الذين يقدسون الطغاة، فأنا نصيحتي قلتها قبل حتى 22: على الأقل تغادرون المسجد، أو إذا كان أفضل منه تخرجوا هذا الإمام وتخلوا إمام من أبناء الشعب يقوم ويخطب في الناس. سأكون معكم. عن أي سلمية تتحدثون؟ ربما هذا الحراك أو هذه المظاهرات يحدث فيها ما حدث في أيام التسعينيات. طيب، ما هو رأي هؤلاء زيطوط ومن معه في قضية تدخل الدول الخارجية أو التدخل الخارجي، وعلى رأس ذلك الناتو؟ هل ترى هل سيلجأ هؤلاء إلى الدول الأجنبية لإنقاذهم؟ السؤال يجيب عنه زيطوط أيام الأزمة الليبية. كيف أجاز الاستعانة بالناتو؟ بل أكثر من ذلك، استمعوا إليه كيف أجاز وسهل الاستعانة بذاك الصهيوني المعروف
استمعوا إليه واسألوا أنفسكم أليس بإمكان هذا الرجل أن يعيد نفس الكرة في الجزائر؟ استمعوا إليه. للناس يعني إذا كان عندك خوك جاي يقتل لك أولادك ويقتل لك زوجتك في دارك، وعندك ولاد عمك اللي هما الدول العربية هذه المفروض الجزائر ومصر وتونس ما جاوش يساعدوك، وعندك جارك اللي طامع في دارك وانت عارف انه طامع في دارك وطامع في ارضك، لكن جاء في هذيك اللحظة يدافع عن اولادك، تقول له لا، خوك يشعل في النار في الدار ويقتل في الاولاد، جارك اللي طامع في دارك يجي يدافع عليك على الاقل في هذه اللحظة. نعم نقبل دفاعه في هذه اللحظة، نقبل موقفه في هذه اللحظة، وبعدين لما نتخلص من اخويا المجرم عليه ويقولوا هو اللي يدعم وهذا صهيوني يدعم، نعم هذا صهيوني، نعم هذا يدعم اسرائيل، نعم هذا ضد كل على حاجه عندها علاقه بالاسلام، لكن الليبيين اللي جاك وانت تغرق يمد لك اي شيء باش يسحبك من الغرق، اخرج من الغرق وبعدين تفاهم معاه، وانا على يقين الليبيين سيتصرفوا هكذا. كلمت مع بعض كبار المعارضين الليبيين قالوا وش هذا برنارد، نحن نعرف انه صهيوني لكن نحن نغرق، قذافي اللي المفروض انه رئيس لا يذبح فينا، ايش نعمل؟ اي واحد يقدم لنا مساعده سنقبلها في حينها ثم سنراجع كل شيء. الآن نجري عملية إسقاط. هل ما فعلته جماعة الجبهة في التسعينيات وما فعله زيطوط في الحراك 2019 هل سيتكرر في هذه الحملة وهذا التخطيط الجديد للحراك الجديد؟ هل سيفعل هؤلاء؟ نعم أقول سيفعلون ما هو أكثر. وأمامكم كلام لأحد شرار الخلق والذي يعرفه الجميع، ولولا أن الواقع هو من ألجأنا إلى بيان حال هؤلاء لما ضيعنا أوقاتنا في الحديث عن هؤلاء السفلة، لا سيما هذا الذي سننقل كلامه. استمعوا إليه كيف يحرض وكيف يعلنها مدوية بأن العنف يقابله العنف. كلمة الحق ترعب العصابة، راهم يبارطاجيو في الفيديوهات تاعي ويقولوا طهاري يحرض على العنف، طهاري يدعو إلى قتل الشرطة، طهاري كذا وكذا. كلمة الحق توجع. عيطوا لي الآن واحد الأحرار أفاضل أحترمهم كثيرا، قالوا لي راهم يقولوا بلي راك تحرض على العنف. شوف نظام راه مرعوب، راه خايف من العنف، على خاطر علاش؟ على خاطر على بالهم باللي واش قاعد نقول انايا صح. انا اتبع مقولة اذا صرخت فاسمع واذا ضربت فاوجع، لان العاقبة وحيدة. ومنظار طهاري أن الجزائر محتلة، وأن الجنرالات مجرد امتداد للاحتلال الفرنسي، وما يروجه أزلام النظام والثورة المضادة على أن طهاري يحرض على العنف فهذا كذب وافتراء. علاش؟ على خاطر أنا أحرض على العنف عندما يستعمل العنف ضد الجزائريين، أنايا مع العنف إذا كان يقابل العنف. خروج خاوتي واحد ما يحشيها لكم، الخروج يكون سلمي باش ما نعطيوهمش الحجة، خروج واحد جونبي بإذن الله سيكون سلمي، بصح عندما يحاول النظام استعمال العنف الأحرار راهم واجدين، الرشكل راه واجد. نحن ندفع العنف بالعنف، على خاطر العنف ما تقدرش تقابل العنف لازمك تجاوبه بالعنف. إنا لله وإنا إليه راجعون. أسأل الله تعالى أن يقطع دابرك يا مورا الطهاري. ألم نقل لكم بأن تخوفنا هو تخوف حقيقي مبني على أشياء وحقائق وأدلة، موش مجرد وساوس أو تخويف دافعه الشيطة كما قلتم. يا أيها المغفل، ما تجيش الآن بعدما سمعت هذه الحقائق وكلام هذا المجرم المحرض على العنف وتجي تعترض علي في موضوع مانيش راضي ولا انت راضي أم لا ولا أشياء أخرى. خليك مع جوهر القضية وكن رجلا جريئا وقل أنا لها وأتوا البيوت من أبوابها. إذا كنت أنت متبني طريقة هذا الرجل مثل ما فعلتم في المقاطع الفيديو اللي خرجت بوجهك وبكل جرأة
وقلت مانيش راضي وحصرت القضية كأنها مجرد احتجاج. الآن إذا راكم موافقين هذا الرجل ومن معه قولوا بلي رانا موافقينهم، وإذا شفتوا روحكم ما كمش موافقينهم قولوا احنا مغفلين للأسف وقد استعملنا، كناش عارفين بلي هؤلاء بهذه الطريقة يفكرون وبهذا التخطيط يكيدون. اخطيك من الموضوع مانيش راضي ولا راضي، وإنما تكلم عن هذه العصابة التي تدفعك إلى مثل هذا الفعل وأنت لا تشعر. يا أبناء الجزائر اتقوا الله في هذه الأرض التي ارتوت بدماء الرجال والنساء، كونوا على قدر المسؤولية. آباؤكم وأجدادكم تركوا لكم وصية اختصرها لكم أحد رجال الجزائر وأسودها وهو ديدوش مراد رحمه الله، قال لكم في وصيته: إذا استشهدنا فدافعوا عن أرواحنا. معنى ذلك دافعوا عن ثمرة جهادنا، دافعوا عن تاريخنا. اتقوا الله في وصية هؤلاء الرجال، والله المستعان، والسلام عليكم ورحمة الله.